السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصية محب. يقول الله تبارك وتعالى: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الله كره لكم ثلاثا، وذكر منها قيل وقال. لذا انتبه لكلماتك، لأن الكلام كالدواء، قليله نافع وكثيره ضار. فبعض الكلمات لها تأثير في النفس، إن كانت كلمات شكر وثناء وطيب وحمد فنعم الكلام كلامك، وإن كانت كلمات سيئة قبيحة لاذعة فبئس الكلام كلامك. لذا أوصيك باختيار كلماتك بعناية، لأن الكلمة إذا خرجت كالسهم إذا رمي. لذا قال القائل: احذر لسانك أيها الإنسان، لا يلدغنك إنه ثعبان. كم في المقابر من قتيل لسانه، كانت تهاب لقاؤه الأقران.